السلام عليكم محبين الزراعة، تابع المقطع للأخير إن شاء الله بيه فائدة للجميع. طبعا هواي يقولوا لي جاي تنشر هواي، قصدهم ما تنشر هواي على مود مقطع يصعد ما يصعد. اخوان انا جاي انشر للفائدة، ان المقطع يصعد ولا ما يصعد انا ما ادور هاي السوالف. انا هذا روتيني اليومي، يعني انا الفيديو من انا اسويه، يعني اشتغل انا مو مثلا على مود تصوير انه هو اسوي هاي الشغلة على مود اصور واسوي، لا انا هذا شغلي الروتين يومي، يعني اكثر مقاطعي مو انه هو لا روتين يومي، انا شغلي هذا. فقلت للفائدة انه هو ليش هذا اصوره وانشرنه، هذا اخليه اخمره بالتليفون اخمره، هو اصوره وانشرنه، اللي هو مقطع اللي يشوفه يستفاد منه يستفاد، ما يريد يستفاد لا يصعد، يصعد ما يصعد انا ما ادور هاي السوالف. الله شاهد، فانه هو للفائدة، تابع المقطع للفائدة، الله شاهد انه يصعد ولا ما يصعد ما ادور هاي السوالف. المهم نرجع لموضوعنا، انه هو موضوعنا اليوم اخواني النبتة اذا تعرفها ميته لو لا. طبعا للمبتدئين، مقطع للمبتدئين، انه هو القوي بالزراعة مو يم المقطع، المقطع للمبتدئين، حتى ليش هذا للمبتدئين. طبعا هسه هاي ممكن نبته قبل 4 ايام 5 ايام يمكن نزل عنها مقطع فيديو انه هو انصدمت من ارض المالحه. المهم اي نبات تعرف هسه هو ميت ام عدل. طبعا نجي للمبتدئين، قلنا المقطع نجي ها شوفه هسه هاي عدله، نشرخها اذا طلع اخضر، اذا واضح بالمقطع، اذا شفنا زلغناها وطلعت خضار معناته هاي النبتة عدله. اذا عدله شو نسوي؟ واذا ميته بعد، اذا ميته اذا شفناها يابسة شيء نذبها بعد ما حاجة رادة. بس اذا عدله شو نسوي لها؟ طبعا اهم شيء تجيب الحديد، عفوا هذا humic acid، هذا هو humic acid. شوفوا هذا بودره، افضل شيء هو البودره، السائل ما انصح به، ذاك الحبيبات يعني يتاخر بالشغل ماله، هذا افضل شيء. وهذا شلون الشكر، طبعا خاشوقه مال الاكل على نص سطل مال الماي ام سطل مال الماي، لانه هو اذا زاد ام نقص ما يهم، يعني هو مو اخوان هذا مو كيميائي، يعني مو مصنع، لا هذا شيء طبيعي. يعني بعدين ندخل هاي السوالف الطبيعي ولا مو طبيعي. شو تسوي؟ تجيب خاشوقه تحط على نص سطل مال الماي. نتعامل ويا هاي الشجرة، شلون نتعامل وياها؟ انه هو هسه هاي الشجرة قلنا لكم مصدومة، بعد هي بين الحياة والموت. طبعا ما اسقي بعد بماي، الماي قطعه. هاي انا اخوان جاي اسوي لكم هاي الشيء انا مسويه مجربه، يعني مو منا ومنا المقاطع اخذها لو منا، لا انا شيء مجربه ونشره للفائدة. المهم نرجع لموضوعنا، انه نسقي بهذا humic acid، شو اسمه؟ humic acid. هسه هاي اعطيناها لتر تقريبا، لتر ماي. لكن شوفوا قدامكم صارت تقول.